مرحبا أصدقائي، شلونكم؟ أتمنى تكونون بخير. أنا الحمد لله بخير. اليوم مريضة، صار لي كم يوم مريضة، فما أقدر أصور لكم فيديو، لذلك قررت أحط لكم أخطاء خلف الكواليس. أتمنى تعجبكم، ولا تنسون اللي مو مشترك بقناتي يشترك بالضغط على زر الاشتراك، واللي مشترك يضغط على زر الإشعارات حتى توصل فيديوهاتي أول بأول، وسووا لايك على هذا الفيديو قبل لا تشوفوه، واترككم ويا الفيديو، راح تستمتعون أنا متأكدة، وراح تتعرفون على شخصيتي أكثر، وراح تضحكون هواي، فلا تفوتون الفيديو للنهاية. On the ship, it's on the ship. لك لا ماما باوعلي، يلا عاد أرجع أحكي وياك. ولك ماما لحظة، الليلة غير، شعوري غير، إحساسي غير، حتى الأغاني غير، صدري سما وإحساسي طير، الليلة إحساسي غريب، عاشق وأنا مالي حبيب، الليلة الليلة الليلة. لك هاي منو مخابر؟ منو؟ إن شاء الله، إن شاء الله في ريال. لا أنا في الريال. لك هاي منو؟ شلون شنو؟ ما يلا. شنو ام عصام؟ مو ام عصام، فريال ما ام عصام زوجتك. لا منو فريال؟ فريال وحده ثانية. شلون ابو انا مالك؟ اي بس بوس الجهال، بوس الجهال، بوس الجهال. يا هاي ام زوجتك عود تسلم عليكم وتبوس الجهال. الله يسلمك، الله يحفظك. يلا عود بوسين الجهال، الله يحفظك، الله يخليك. اي ان شاء الله، ان شاء الله، الله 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 يحفظك، الله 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 يحفظك. ريال ها تعال. ايوه هيك احسن. لك يلا هند قومي. لحظة مرة ثانية. لك يلا هند قومي، مدرسة مدرسة، قومي يلا. هذا مو هاي ام. ها زين يلا مرة ثانية. ها لك هنودة يلا قومي مدرسة، يلا قومي ماما، يلا ماما حبيبتي قومي. ها هاي نزاكة؟ لا عاد شنو؟ زين هاي شلون ام؟ انت الامهات مو هيجي، ما ماكو ام نازكة يعني. لك هنودة حبيبتي. ما يصير. مو اجتماعية ولا عصبية مثل العادية. مرة ثانية. مرحبا يا حلوين، شلونكم؟ ما خير، أنا الحمد لله بخير. حلقة اليوم مرة ثانية. هنودة قاعدة هاي شنو جيتي من برا؟ لا شفناك، لا شفتينا، لا مسحتي المكياج. يلا قاعدة تنبل. قومي ماما قومي. لحظة. بس نمثل سعدون. خلينا نوقف. يلا 1 2 3. مرحبا أصدقائي، شو مرة ثانية. طبعا أنا جبت لكم هذا بس شوف. هو صار ساعة أجيس بيها بدل هذا. ايوه بس بيها وما شنو. صعبكت يعني صارت الجفوف هسه. شو اسمها بجامعتنا كان يجيب بطالة زيت وصب. مرة صب بطل زيت شبت نار. ترحين على هذا الموقع هسه اطلع الجنية. لا ترحين على هذا لا سمعي، ترحين على هذا الموقع هسه اطلع الجنية. ولا ضلال. ما يخالف خليها هسه انا واضح. انا برا وراي ابيض. واو هيك سكتي عيني سكتي. لا سكتي شنو؟ ايش ما اعرف من وراي ولا شيء. يخالف زين هسه ساعدوني يجي للبيت. هاي بعدين نسجل كريمة. انت سجلتيها لو بعدك؟ انا سجلت، يمكن سجلت نص كريمة. خلي اشوف ايش سجلت. يابا خليك على فوريرو. بابا طلع. جاي نصور. اخويا جاي نصور. ماكو شحن، لحظة خليني اشحن. مرحبا. مرحبا اصدقائي، شلونكم؟ اتمنى تكونون بخير. انا الحمد لله بخير. ثواني، okay. ملك يا درب المحبة ولا يرحموا دمع السايل. خلينا نكمل فتح الصندوق وبآخر غرض وهو focus. ما ادري عليه لو مو عليه. تعذبني ولا تدري بعذابي، عذاب الحب يذبح من يصيبه، بحر حبك غلبي وانت حبي، ولا فزعة ولا ديرة قريبة، أصيح صياح ما حي دربي، مصيبة وإن حكيت أكبر مصيبة. okay، رجعت لكم يا حبايبي الحلوين. مرحبا أصدقائي، شلونكم؟ أتمنى تكونون بخير. أنا الحمد لله بخير. مرحبا أصدقاء، يا هلا بالحلوين، مشتاقين يا معودين. هسه هاي راح تطقطق علينا وتخرب الوضعية، نشيلها.